خد يا احمد. ايه مش عايز ينزل ولا ايه يا ريس؟ يا ريس علي هينزل ينزله بنفسه. انا ما بعرفش اسوق. الحمد لله انا ما بعرفش اسوق. ايه؟ طب خليك جنبنا يا ريس علي بالله عليك. الوجله كده خليك جنبه عشان ايه لو دراجايه جت. هو هيفوق. لو دراجايه جت الريس علي بيعمل الريليس بنفسه تحت الميه. خليك جنبنا يا ريس علي. ان شاء الله هيفوق ان شاء الله. ان شاء الله هيفوق. شيل معاه عبد السلام. لا مش هيشيل ده. انزل معاك يا انزل معاك يا ريس علي. لا هو مش عايز يتعدل. هو المشكله مش عايز يتعدل. والله يعني بيعمل ريليز بنفسه. بص نازل بيفوق السمكه بنفسه. احمد الفيديو بالله ده مهم قوي الفيديو ده. اهو يا احمد اهو. مش هيكرر ابدا الفيديو ده تاني. فيديو مره في العمر. استنى استنى استنى. هو كل ده بيعمل عشان كده. شغال يضرب بس. صور الناحية التانية. ولع نولع. طلعه. ولع. هيموت؟ طب تعالى. تعالى. حاولنا يا ريس. يكفينا شرف المحاولة. يا واد. حاسب يا ابني السن يا ابني السن انا سن. بنيجة ها. بس ده مش هيخرج كده دلوقتي. لا يعني لسه محدش يشوف. ايوه ما الحظ ما بيفتش. متأكد؟ ايوه يا عم حظك كان اسود. بس ما ينفعش. حظك كان حلوة ومش وحش يا عبد الرحمن. مفيش تفتيشات يا عم. بس كده كده. استنى الريس علي يحمل معانا تاني. ايوه اعملوا ضربات قلب اديله كده زقه في الغشيش. امسك يا ريس. اه والله هو بيعمل الصح. بس كده. كده فسه. اللهم صل على النبي. ايه يا عم تنفس في خشمه؟ رش ميه عشان بيقول لك رش ميه عشان الزحلق. خشيم خشيم. صحي. بيفوق اهو. بسرعه بسرعه. مسك صار شويه بقى. يلا يلا انت غلس. طرمبه تاخد اهو. ارجع ورا. يا مجدي الريس على الله يبارك له والله السلامة. العظيم الله يبارك له. اوعى عليه اوعى بس هتنزل يا ريس علي معايا يا ريس علي. انت طلعت قبل كده ده؟ طلعت قبل كده ده؟ طيب فوق بقى. اصحى بقى. والنبي الله يرضى عليك. اه انا حاسس والله العظيم الرحمن نفسي عايز يفوق. كان عجبتني اول كلمه ده بتاع يا جماعه ننزله. لا والله عجبني والله الرحمن. ايه يا مجدي؟ فادي يا مجدي؟ شكله حاسس ان هو عايز يلعب بايديه. وانا هنا اهو احلى ريس واحلى مركب والله. ريس علي